الاخوان والاخوات، اليوم غادي نتكلم واحد المسالة اللي هي غاية في الاهمية في التجارة الالكترونيه، هو ال retour. علاش كترد الناس ليها بزاف؟ اولا خصكم تعرفوا، ملي شي واحد تيقول لك انا في الدار البيضاء مثلا، خاصك ترسي معاه، تسولو اين بلاصة بالضبط الدار البيضاء. دابا في كازا مثلا كاينه بوسكوره، كاينه الدروه، كاينه الرحمه. هنا اخواني اخواتي، شنو كيطرا دابا؟ الشركة livraison اللي كتجمع داك ال commande كدير ال dépôt ديالها هو الاول، عاد كدير داك الفرز، عاد ديك الساعة كل حاجة كتمشي للمدينة ديالها. ملي كدير كازا في العنوان الرئيسي، يعني بلاصة فين كطابي المدن، وفي العنوان كدير الرحمه، راه ديك الساعة ما كيمشيش الرحمه، خص يبقى حتى العشية ولا حتى كيساليو عاد كيعطيو livreur كيمشيو الرحمه. ولا درتي مثلا الرحمة direct، هذه على سبيل المثال، كيمشي direct في داك الوقت ديال الفرز، كيمشي direct الناس ديال الرحمه. اولا مثلا في اكادير، كتدير اكادير عاد تدير في عنوان انزكان. راه كاين انزكان بوحدو، كاين تشيرا بوحديها، كاين القلعة بوحديها. هذه على سبيل المثال، وكذلك مدن اخرى، مكناس، مدن اخرين. ومسالة اخرى، فاش كيطلب لك شي client شي مدينة اللي هي بعيدة اولا دوك القرى اللي تيكون تابعين ديك المدن، ضروري انك تستاشر مع الشركة ديال livraison. بعدا هما راه كيعطيك واحد ال fichier اللي كيكون فيه يعني الايامات ديال الزيارة ديال المدن. كاين دابا بعض الشركات اللي كيمشيو لشي بلايص مرة في السيمانه، كاين اللي كيمشيو جوج مرات في السيمانه، كاين شي بلايص بعاد اللي كيمشيو مرة في 15 يوم. هنا فاش كتصيفط لواحد شي حاجه، كيبقى يتسناك يومين 3 ايام، ما كتجيش commande، كيعاود يطلب عند شي واحد اخر. واللي محتاجنا على شي حاجة يتواصل معنا على 06 68 11 63 30، ونتمنى التوفيق للجميع.